السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم بتحية الإسلام أينما كنتم. دونك كما جرت العادة، حنايا رانا أول جويلية اليوم 2021. ما كان حتى ديكلاغاسيون والو، غيان سنينا. دونك كل واحد لازمو ياخد. دوك انا مش نقول خوتي بلي ما تقعدوش تسناو هكذايا. انا قلت كاينه مهله حتى 5 جويلية ان شاء الله تبان. دونك على حساب واش راهم يقولوا اللجنه العلميه بلي انا الكورونا تطلع، سي حاجه راهي مقلقه هاديه. دونك الكورونا طلعت في البلاد وخافوا من الفاريون هذا دالتا. دونك بما انه لو فاريون طلع، لو كورونا طلعت، ما شكيتش راح يديروا فيها تكتيف الرحلات الجويه، ما شكيتش تكون هذه امبوسيبل. بواخر ما شكيتش تكون، صوف يكون فيها قرار مفاجئ. دونك بالنسبه حنا كنا نقولوا الالغاء الحجر الصحي، عاود دارت كومونيكاسيون اراجي قالت لك باللي فوالا حنايا ما كاش الى بون قالوا الغاء الحجر الصحي للاطفال، مي اون رياليتي سي با، هي خلاوها كيما تاع جوان عاودوا ابليكاوها موا جويي. اللي عنده 3 زونفون دونك صافي كيخلص على واحد وزوج ما يخلصش عليهم. هذا واش دارتو، هذا واش كاين جديد ابار سا ما كان والو. دونك لي فول اللي تباعوا، لي بيي اللي تباعوا في الموا جويي من الخطة الجوية الجزائرية تباعوا، ما على بالناش كيفاش تباعوا، اسكو راهم يبزنسوا فيهم. هذا لازم الجمهورية يفتح فيها هنا تحقيق في هذا الموضوع، خاطش انه هذه تبيع انت دي بي حنا دنسلكو بح ديسباري كوم صا، راحوا ما عرفناش وين راحوا كيفاش راحوا كيفاش تباعوا. ما عندي حتى واحد من صحابي اللي شرا البي. دوك حبيت انا ندير نداء الناس اللي شرات لي بي نورمال، يكون صريح مع الناس، يقول فوالا انايا وي سي فري جي اشتي لو بي، جيتي باغمي لي جون كي جي لا شونس دو لاشتي لو بي موا جوي. دوك انا في بالي لو كان الشعب الجزائري دار حاجه مليحه، لو كان واحد ما شرا البي، لو كان ما نلحقوش لهذه المرحله، وكان خليناها طير فارغه، لو كان ما لحقناش لهذه المرحله وما نلحقوش ليها. دوك لا غالب حنا وبليش يدو نهضروا هكذايا لاخاطش ما لقينا حتى حاجه. دوك صحاب معرفه، صحاب ايراجيغي اللي راكم ديروا في المعرفه من بكري، كاين لو بيستون معرفه الو نانا. دوك سي فري اللي عنده ضروره انه يهبط للبلاد، هذاك ما عندنا ما نهضروا عليه، لا غالب هذاك لا غالب عليه. كاين اللي مريض، كاين اللي عنده جنازه، كاين اللي عنده يا جماعه، كاين وحده ظروفه. هذوك ولا غير خاوتي نورمالمون نخليهم لي بلاص يروحوا. دوك كيما بحالي حبيت نجوز لي فاكونس، حبيت نجوز العيد الكبير تما. دوك انا الحمد لله جي ديسيدي منه خلاص، دوك ما فيهاش دوك الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، لله الحمد. دوك ما كتبش ربي. دوك انا واش النداء تاعي هي انا بون ان شاء الله. دوك نشوفوا هنا كبش نافيغي وكبش هنايا ونعيدوا الحمد نديروا السنه. دوك الجزائريين كنت متوقع باللي لاخاطش كانوا يقولوا لي باللي المارشي ما كاع يدير ماسك. دوك بيرسون كي لابيك لي كونسين سانيتير في البلاد. دوك هذه شيء طبيعي الحمد لله. ما جاتش من الجاريه انه اللي كطلعوا على خاطر الجاريه دخلت الفيروس، هذايا حاجه كانت مليحه. لاخاطش تشوفوا هنا باللي الجاريه ناس مقيمه بالمهجر تابليكي مليح، يخافوا على روحهم، يخافوا على بلادهم. ديكو الفيروس طلع من طلقة الحالة كما نقولوها بالدرجة، الحالة ولات هاملة في البلاد. ما كاش ناس مولاتش دير لابافات، ني في قهوة ني في مارشي ني في بيس، ني بالك في الخدمة بالك ما يديروش باغاي. دوك يقولك سي غيان كورونا ما كاش. دوك تعاود تولي نعاودو نولو للصفر. دوك هذا بيد الله ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء. دوك اليوم رانا 1 جويلية. الناس اللي كانوا يقولوا باللي تنطلق البواخر في اول جويلية، وراهي هذه المعلومه صاحبي. دونك علاش انا نقول لكم باللي اللي ما عندوش معلومه صحيحه مدققه غير ما كان يهضر. حنا كنا طامعين انه تكون فيها قرارات في موا جوي باش يعاودوا يفتحوا الفتح الكلي، ولا ينحونا هدايا تاع الحجر الصحي ونكونوا اليس. دوك دابخي ديكلاغاسيون تاع اللجنه العلميه يقول لك باللي راهو طلع الوباء وبالك ما. دوك هي ايغال وباء طالع، معناتها ما كاش لي فول بزاف، معناتها ما كاش. دوك ايراجيري الله يهديكم، الناس اللي تخدم في ايراجيري ولا لونكادرومون ولا اللي راهو يجيري هاد لي بي، الله يغفر لك. لو نيميرو تاعكم ما يمشيش، اللي يخلص بال 42 لا اون فرانس، هذاك ما يمشيش كاع امبوسيبل. دوك لي زاجونس تاعكم ما كاش. دوك ما عندنا حتى ممثلين الجاريه انه تهضر لنا تقول لنا باللي هاي واش كاين ولا ما كاش.
كونسيلا ما على بالهمش، يقول لك نستناو في القرارات تاع الحكومه ما على بالهمش. دوك شكون على باله؟ حنا اللي نتبعوا الجورنان. الجورنان الجورنال يهدر باش يبيع لا فورماسيون، باش يبيع الجورنو تاعو، يدير لا بوبليسيتي اكسيتيرا. كوم لاباكم كومون سا مارش الماركتينغ او كونسيرن الماركتينغ تاع الجورنو لي جورنو. دوك حنا كنا متفائلين انه تكون فيها خير، هي خير في الموا جويي. حنا نقولوا الخير فيما اختاره الله، الحمد لله. مي بصح والله غير عيب عليكم، خليتونا نستناو هاد اونيتي ابوندوني، ما عندنا حتى ما كان حتى قرار ولا ديسيزيون اللي نقالت باللي فوالا احنا قلنا نطفوا النار نرموا الماء. دوك سواء فيها ولا ما فيهاش، انا نعاود نكرر انه السلطات صح سي فري تشكيل الحكومه ندار غير كيما عينو عبد المؤمن رئيس بريمي مينيستر. دوك حنا رئيس الجمهور يقدر ياخذ القرار هو ولا يدير تدخلات، خصوصا في الخطوط الجويه الجزائريه. ما فهمنا والو خو شايدين المونوبول هما تداك وقتاش تباعت، كيفاش تباعت، شحال باعوا من التذكيره هذه تاع ان موا ديسباري هكذايا، باش تقول لي انت في غضون دقائق راحوا بوندون ان موا لي الاخر، سي امبوسيبل. صح تكون فيها اون فورت بريسيون باش تاع لاشا، مي شحال كيفاش بعتوهم عطونا. دوك انا حبيت بون نداء للناس اللي شرات لي بي تقولنا بلي فوالا انا جي اشتي لو بي سي فري، وهاي لي كيفاش باش حنايا نكونوا قانعين. دوك جماعه، دوك اوليو ديروا دي فول سبيسيال تاع في اي بي، ولا سموهم دي فول سبيسيال تاع معرفه. هذه احنا نورمال ما غيرناش الحلقه هذوما جماعه معرفه، ريزيرفينا لهم من دي بلاص سبيسيال ليهم يطلعوا يهبطوا كيما يحبوا. خلوا الزوالي، خلوا الناس اللي مريضه، خلوا الناس اللي حابه تهبط. ما نهضرش على روحي الحمد لله، بون نقدر نجوز دي فاكونس هنايا. الناس اللي عندها ضروره اللي تهبط البلاد نخلوها تهبط. دوك هي لو كان كنا مشينا فيها مع الاول باللي ما كاش ديجا اللي بيا راهم غاليين بزاف بزاف بزاف، رانا عجب. وبي سي ار يقول لك باللي ان اونفون 3 اونفون ان اونفون يخلص شحال، يخلص 250 اورو. دوك ما على باليش انايا اسكو هذه معقوله ولا لا، ولا حنا ولينا اون سورس تاع دراهم نجيبوا دراهم الاخر. صح كاين حاجه صحيح، هي الحكومه تقدر تاخذ قرار سهل، هو بما انه الجاريه دخلت وما لقينا حتى كا كوفيد فيهم، ولا لقينا زوج ولا ثلاثه. دوك ما باش دي ميلي دي شحال رانا 20000 بيرسون دخلوا ولا بليس، ما باش ما عطاوناش دي شيفر تاع لو موا دو جوان شحال دخلوا الجاريه، شحال دخلت الارض الوطن. لقيتو زوج ولا ثلاثه. دوك لو بروبليم واش فينا، يقدروا ينحوا الحاجه الصحيه، يقول لك كونفيني في دارك، ولا درت لنا تعهد بلي تريحوا ويديروا بواخر والناس يخلوها تهبط. مي بما انه في البلاد او البروبليم راهو في البلاد واقع، هو الناس ما يشتي سبكتي لي كونسين سانيتير، راح يطلع الكوفيد. هذا شيء طبيعي، زيد لها هذا الدلتا جديد اللي دخل. دوك حنا نقولوا الله المستعان، ان شاء الله يكون ربي يكون الخير. هذا ما كان. دوك الناس اللي كيما انا اللي راهم يستناو هما، دوك حنا استنينا ما حتى ديكلاراسيون. انا واش راح ندير؟ انا راح نستنى حتى 5 جويليا. دوك نشوفوا نتبعوها. دوك اذا ما كاش من 5 جويي، دوك باي باي، واحد ما يقعدش يشد في حاجه اللي ماشي اوفيسيال. دوك ما كان حتى قرار ولا كاينه النيه باش يكون فيها قرارات لهذه الايام. حنا نستناو كيما قال لك مع الاول عيد الاستقلال ونشوفوا فيها لي ديكلاراسيون. نستناو لاغيفي تاع الباخره برج باجي مختار، مع العلم ان عندنا بواخر واحده اخرى. دوك حنا عندنا باخره جديده، غوفرنمون جديد، حنا نستناو جديد توجور. اليومين هذا نستناو حاجه جديده. دونك ما على باليش، ما كان ني ممثل الجاريه، ما كانش ولا باك انا ما نعرفهمش. شوفوا جماعه، اذا كاين ممثلين تاع الجاريه نقدروا نهضروهم، افيشيونا في لي كومونتير النيميرو تاعهم ولا لي زيميل، نبعثوا لهم نهضروا معاهم. قال انت شنو هو لو رول تاعك، لاخاطش انت راك في البرلمان تمثل الجاريه الجزائريه المقيمه بالمهجر، شنو هما طلبات تاع هاد الناس، واش حايبين، وشنو هو البروبليم تاعهم، علاش نعطوا البلاد. قال نديروها ديريكتومون ما فيها حتى مشكل. قال يا جماعه ما كاش كورونا، نغلقوا لي فرونتيير ما كاش، ولا نخلوها بارسيال هذا. مي بصح باش تبيعوا لي بي معرفه ويروحوا هكذاك الخطوط الجويه الجزائريه، غير دير لي كومونيكي. حنا حبينا وزاره النقل دير كومونيكي اوفيسيال يفهمنا في السيزون، ولا البريمي مينيستر الشيخ عبد المؤمن، السي عبد المؤمن هو يدير لنا. قال فوالا نهضروا فهموهم،
لافير يكلوز وخلاص صلات ام بي، ما نقعدوش حنا نجرو مور الحكايه، لانه دوكا خلاص دخل جويي، دوكا الكونجي على الابواب ما بقاش بزاف. دوك سوا حنايا انا دوكا الويكاند هذا باذن الرحمن نروح نشوف الكباش. هذه هي انا كان لوبجيكتيف تاعي باش نعيد هذا، ما كان نسيتو الحمد لله العائله بخير. دونك لي مريض ربي يشافيه. بون عمتي نقول لك بلي بالشفاء عليك راهي مريضه، دونك حبينا نهبطوا نشوفوها. مي ولي تزوج كلشي مبروك، اللي عنده عرس كلشي مبروك، اللي عنده فرح ربي يبارك له. وهذا واش نقولوا حنايا، بون طول ربي في العمر ان شاء الله، ونهبطوا الأعوام الجايه ان شاء الله تكون فيها خير كبير. حنا نتمناو الخير ان شاء الله للجميع، وان تكون فيها. دوك حنا حبينا فيها قرار سريع، انه يقولوا لنا ما يخلوناش رانا طولنا، رانا اليوم رانا الاول جويليه، مالوغوزمون ما عندنا حتى قرارات. دوك انا واش نقول لكم، غارديو لي سبور، تفائلوا. دوك انا بيرسونيلمون هذايا نظره الشخصيه تاعي، هذا راي تاعي يقعد انا رايي. دوك انا حسنا حتى 5 جويليه انه الانسان يتحرك باش يدي كونجي تاعو، باش يقعد يستنى ولا يرومبورتي حتى الاوت، من بعد يقول لك ما كاش. دوك حنا ما عندناش حتى اوفيسيال دو بريفيرونس انه ما كاش. انا درتها في راسي باللي ما كاش، سواء نجوز لي فاكونس كيلكو بار عند لي فوازان، ولا نجوزو هنا في فرنسا، ولا نروح اوروبا، ولا نريح نجوزو في فرنسا، با بروبليم. دونك هذه هي، حنا نطلبوا من السلطات العليا انه تاخذ قرار ولا اجراءات في غضون هذه الايام القليله الجايه. رانا طولنا بزاف، سنينا بزاف، حبينا دي ديكلاراسيون. ما كاش ما كاش، دخلت على بالي كانت كاينه اسباب. هي الاسباب كانت تقول باللي ما كاش كاين حكومه، ما داروش شكون ياخذ الاجراءات كذا. دوك حنا النداء تاعنا لرئيس الحكومه، رئيس تبون، رئيس الجمهوريه مع البريمي مينيس، دوك نقدر نديروا قرارات. دوك ما فهمناش حنايا اسكو كاين بواخر ما كاش. دوك سورتو الناس بزاف بوكو بليس الناس تبوزي لا كيسيون على البواخر. دوك الناس حابه تعرف اسكو كاينه باخره ولا ما كاش، اسكو كاين فتح جزء كلي ولا ما كاش، اسكو كاين. دوك موا جويي لو بروغرام كيما موا جوان لو ميم سيستيم. دوك ما كاش، وليبي ما كاش، اوت ما كاش. دوك هنايا صافيك، هنايا لا بليبار ما حش يروحوا. دوك حنايا نشوفوا ديستيناسيون واحده اخرى، نقول لكم تهلاو في روحتيكم. دوك ربي يهدي ما خلق، وان شاء الله تكون فيها شكون فيها ان شاء الله حاجات ملح في الفيتور. دوك هذا واش نقولوا، كثروا من الدعاء، والحمد لله نشوفكم بخير، وربي يلطف، وان شاء الله يرفع عنا هذا الوباء والبلاء. وتهلاو في روحتكم خاوتي. دوك اونتر بارونتيز، كاين ناس ماشي راهي ديرونجي فيا، ولا كاين ناس ماشي مربيه، كاين ناس ما على باليش، بالك لي بارون مربيين هما ما ترباوش، ما حبوش يترباو. دوك يقول لك ريح ما تكذب، واحد يقول لك يهدر كلام. دوك يا جماعه كاين بالك هذا اللي تهدر نيمبورت كوا، نقول لك حاجه، بالك يماك ولا اختك راهي ابوني معايا، ديرها مليح في بالك، ونسبكتي تو الموندا. والله الحمد لله انا انسان متربي، عندي اخلاق، ما راناش نديرو في المشاكل ولا. دوك الناس ديرها مي فيه ببالها. هل ترضى انه نتايا امك ولا اختك ولا واحد باباك ولا خوك ولا واحد ولا زوجة تاعك مقرب لك يشوف دي كومونتير ماشي ملاح، ولا يشوف كومونتير يشوش فيهم تشويش بيرتوربيو لي جون. دونك احنا نقول لكم ربي يهديكم. دونك توجور كونك سلبي، كونك ايجابي بليتو، ديزولي عفوا، انه الانسان ما يكونش سلبي في حياته، يكون ايجابي. دوك حنا رانا نهضروا نتواصلوا مع الناس من نطاق انه نطلعوا المورال، نعرفوا دي بون شوز. دوك نقول لكم نشوفوكم بخير، والله مهدينا، الله مهدينا في من هديت، وان شاء الله فيها خير. ايات الله في روحتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسمع خلينا